السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة في الخياطة. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غندير لكم الدرس ديال العباية بالجين. كما تلاحظوا بغيت نوريكم نوعية الثوب الجين. الثوب الجين هذاك الرطب اللي تيكون طايح، وغندخل فيه ثوب بنفس اللون ديالو كما تتشاهدوا، فيه وريدات بالشيبي ال rose. هكا تتجي واحد العباية زوينة وجلابه زوينة. ها كما غنبدا، هاد الثوب طاويه على جوج، غنحيد منه الامام وغنحيد منه الظهر. كما غنعبر من التحت évasé ديالي 45، ها هي. غنطوي الثوب على جوج كما قلت لكم، هنا عبرت 45. غنجر شوية باش تجيني évasé، هنا 40. هنا 36، وديما ندير نقطة. هنا 33. كل وحده غدير القياس ديالها، انا نوريكم كيفاش تاخذوا القياس. هنا جيت الصدر 30، حيت هنايا باش تفهموا غيكون ثوب اخر. شتي ها هي ثوب اخر اللي وريتكم. هنا كما قلنا هنا 21، 21. هاد الثوب المغاير غنطلع ب18، ها هي. والعرض ديالو جيت تقويرات les manches 20. شتي هنايا انا قورت ال manche وطالع مع هادي. هنا الكتف، التقويره تاع الظهر. دابا غنبدا نوريكم كيفاش تفصلوه بالمقص. بطبيعة الحال تسطري تبعي دوك النقاط ديالك وتبعي هكا باش تاخدي هذا. دابا اللي تنفصل فيه انا الظهر بحال هك. هذه تقويره ال manche، هذه غتجي في اللور ديال الظهر. انا غنقطع امامكم باش تاخذوا، نوريكم كيفاش تاخذوا الضوفات الاماميين. بسم الله. انا دابا حيت مع جالسة، هذه غتجي زوينة. هاد باش غنكملها غنمونطيها لكم بالبرا والخيط باش تشوفوا كيف غتجي في الشكل ديالها. ديما فاش تاخذوا évasé من هاد الجهة من التحت تقلبوا تعكسوا الثوب باش تجيكم ديك évasé عريضة وتجي زوينة في الصاله زوينة. القياسات غديروا قياسات اللي كل وحده و القياس ديالها. كما تلاحظوا التقويره ديال المونش لتحت، هذه اللي بغيت نفسر لكم. ها انا دابا قلبت الثوب بالعكس، غنحط هذا بحال هك. هادي انتبهوا لها مزيان، هاد البصاله هاد الطريقة زوينة، واخا الثوب ما يكونش عريض بزاف. هادي تخرجكم évasé اللي بغيتو نتوما تخرجوها فيها. شتي نتم غادا ونبقى الثوب، ودايما هنا ديما نخلو واحد السنتيم ديال الضوبات هنا، ديما تخلي سنتيم. خرجيهم. دابا انا خرجت وحطيت الضو صافي، ونبقى غادا ونقاد. شتي بحال هكا. الضو تيكون من اللور مسدود والضوفات محلولين، والوجه على الوجه، الوجه على الوجه. علاش تنفصلو الثوب بالمقلوب؟ باش يجونا الضوفات، يجونا الوجه على الوجه. تتلاحظوا راني تنديرها بشوية، تنبسط لكم باش تفهموا. شفتي بحال هكا. ونفصل عاوتاني. غنبقى غادا تنفصلها ونرجع نوريكم كيفاش غادي ديروا تفصلوا داك اللون الاخر. كما دابا انايا غنفصل هذوك الضوفات الظهر ديال الفوقاني. نتمنى هادشي اللي تندير لكم يعجبكم وتستافدوا منه، تدعوا معايا بالخير وبالصحه. ديروا j'aime الفيديوهات ديالي، بارطاجوها مع اصحابكم باش تكون الفائدة على الجميع. هنايا عاوتاني الامام، دابا هذا الظهر شتي باش يجيكم ساهل الفصاله. ديما نخليو هذاك اللي قلت لكم، هذاك السنتيم اللي نخليو ونفصل. نحط عليه باش تجيني نفس العبار، غير هنا نخرج بهذاك السنتيم هذا. كما تلاحظوا راه هما الكتاب. هنايا انا غنقور الكل، وهنا غنفتح الثوب من الوسط. دابا هادو تنسالي غنوريكم كيفاش باش غتمونطا، كيفاش غتولي. غنفصل لكم دابا ال manche. كما قلت لكم هاد الثوب سميتو الجين. ال manche تطوي الثوب على جوج. هانا تتشدي تتاخدي التقويره ديال ال manche ديالك طول اللي بغيتي. انا هنايا مثلا غندير 60. هنايا غناخد العبار، هنا ناخد 15، غنمشي هكا. هنا كما وريتكم خط التقويره، هنا غنبقى ندخل العرض اللي بغيتو على حساب العرض ديال اليد ديالكم. انا غنهبط غندير لها بحال هكا. شفتي هذا هو المونش. انا غنفصلو نوريكم هنا كيفاش تفصلو. ديما تشوفوا الثوب واش مع الثوب التحتاني بجوجهم كاينين، باش تجيكم فاش تفصلوا يجيكم نفس القياسات. ونتبعوا الطراساج ديالنا اللي درنا. والمبتدئات من الاحسن يفصلوا في الباترون باش يجيهم هذاك الشيء مضبوط ويقيسوا عليهم، عاد يحطوا الباترون على الثوب ويفصلوا. انا دابا كملت ال manche، شفتي؟ نوريكم كيفاش شوية.